Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم حندير لكم une nouvelle vidéo وين راح نهضر لكم على mes produits finis. كملت pas mal de produits ces derniers temps donc تلموا لي كامل هكا قلت دو بريفيرونس ندير لا فيديو هكا اللي كيديرهم عليا باسكو راهم غير محطوطين هكا مع الدوزان وكلش دونك جام با دونك قلت دو بريفيرونس ندير لا فيديو نهضر لكم على pas mal de produits اللي كملتهم نعطيكم لا في تاعي et voilà on va commencer tout de suite. Alors on va commencer tout de suite مع le premier produit راح نبيوشي برك باسكو كون نبدا نخير par marque ou par produit مش حنكملو نقعدو هنايا 1000 ans. Alors le premier produit اللي كملته هو le gel douche de la marque Énergie Fruits. La marque هادية نموت عليها surtout le shampoing et l'après shampoing تاعهم en tube. Mon dieu, نقدر نقول لكم سي مون شامبون بريفيري مخدوم بلا نوع دو كوكو كيفاش رجع لي شعري رطب سوبل بريون مي ان تروك دو مالاد نموت على هذاك لو شامبون مالوغوزمون ما رانيش نصيب فيه مع لامبورطاسيون راكم على بالكم مي بون لو جيل دوش هذايا اللي كملته مخدوم بالكراميل دونك سي ان جيل دوش اون ميم طون سي ان بان موسون دونك تقدروا ديروه في لا بينوار ديالكم بور دوني هذيك لا موس وكلش انا جادور مي بون هذايا ما فيهش لو سافون سون بارابين اي بي اتش نوتر ولا بوتي كيما هكا فيها 500 مليلتر كمان مي بون جو سي با لو سو بتي بيمول اللي فيه سي كو يخلص بالخف جو سي با البنات اللي شراوه و زافي روماركي بلي يخلص بالخف ما فهمتش علاه ما باليش باسكو ريحته تالمون شابه جو نقعد غير نعمر مي جادور ريحته اون ديغي راني نعوم في الكراميل في ريحه المونوير oh là là ريحته بزاف شابه كيما هكا يديروا 800 دينار مي بون سي جوست ان بليزير كي تغسلوا به اون بليس لودور تاعو تقعد في لو كور دي فوا كاين دي جيل دوش شغل تخرجوا غير من لا سال دو بان سي بون لودور ما راهيش في الكور ديالكم مي باغ كونط بهذا نحس كوميم لودور قعدت لي في الكور. Voilà, j'adore les gels douche. Le packaging il est trop mignon. Et voilà pour le premier produit. Le deuxième produit اللي كملته هو هدايا. alors ميكسا ما كاينشكم ما يعرفهاش حاجه باينه شغل هذه تبعتنا ملي كنا صغار كبرنا بهم كسوا ميكسا نيفيا اي فوالا هديه لازم تكون في الدار كسوا ليا ولا بور ما فامي كامل نديروها هديه اون بليس هديه سي بور لي بو اكسترا سيش انا ناشفه من الفوق لتحتها دوكو سي نورمال نستعمل هادوما لي برودوي اون بليس نحس كي نديرها لو كور ديالي شغل il est nourri شغل درت له حاجه شغل فوالا ديجا غير نديرها شغل لابو تاعي ديريكتومون تشربها فيو كو لابو تاعي ناشفه فوالا هذه ما كاينش شكون ما يعرفهاش فوالا حاجه باينه ميكسا كاين هكا وكاين في البلون مي انا جو بريفير هذه الاورانج وريحتها ما كاينش شكون ما يعرفش ريحتها وحدها ميكسا انا نموت عليها. فوالا بور لو دوزيام برودوي. لو troisième produit اللي كملته bien sûr impossible هذه انا ديجا قريب نكمل الدوزيام هديه c'est juste un coup de cœur, un énorme coup de cœur parce que بزاف هايله. c'est la seule lotion nettoyante اللي عجبتني pour le moment parce que تنقي مي ان تروك دو مالاد. البنات نغسل وجهي شوفوا ندير غوماج ندير ماسك نغسل وجهي بالجل نيتوايون تاعي ندوز بها وتزيد تخرج لي ما على باليش منين تزيد تخرج هذاك هو البروبليم سي ليفي تاع لو سيترون اللي يخرج كامل لي زامبورتي بورتون كنت درت 100 و 200 حاجه من قبل ما نديرها مي كوميم باسكو سيتها بكامل لي فاصون باسكو جاتني انورمال تخرج كامل هذاك الوسخ شغل حاجه ماشي نورمال كامل مي وحدها هاد لا لوشون وحدها ونحس لابو تاعي نقيه فريش نتنقي لي تري بيان نقي وانا كي نمسح بها وجهي نمسح كامل هكا لو كو تاعي ديكولتي بزاف هايله. سي لا لوشون تاع ديلو سي مخدومه بلو سيترون ما كاينش كوم يعرفهاش كامل شريتوها وكامل عجبتكم وفوالا كاين اللي ما عجبتهمش ريحتهم مي انا سا مديرونج با باسكو فيها ريحه السيترون فوالا انا ما ديرونجاتنيش بلوس كو سا مي هاديه سي سور كو راح تبعني كامل حياتي باسكو وحدها كيفاش تنقي الوجه وحدها فوالا. Ensuite, كاين une lotion أخرى de la marque Clarins. Alors, هذه c'est une lotion tonique مخدومة بلا كامومي. Alors, c'est pour les peaux normales ou sèches sans alcool. هذه فيها 200 ملل جاية كيما هكا لا بوتيل. Vu que مخدومة بلا كامومي أنا جادور لا كامومي مليحة بزاف لو فيزاج. Alors, هذه c'est vrai qu'elle est bien mais
شغل ما دارتليش حاجه واو في وجهي. انا جادور لي لوشون نكمل بهم كامل شغل نيتواياج دو بو تاعي ولا كي نديماكي نغسل وجهي لازم ندوز انا لي لوشون في وجهي. مي بون شغل بور لو بري تاعها شغل مش حنكونسييها لكم ا 1000% باسكو شغل الي نورمال. سي فري كالي بيان سي اون تونيك مليحه للوجه زياده للوجه تاعكم، مي بور لو بري ديالها شغل تقدروا تصيبوا ما خير. فوالا الي بيان مش حنقول لكم ماشي مليحه باسكو انا عجبتني بزاف، مي لو بري تاعها شغل هو اللي ديرونجاني شويه باسكو ما ديرش حاجه واو شغل نقولوا واه سقمت لي وجهي ولا جو سي با انايا. سي اون لوشون نورمال الي بيان اي فوالا. فوالا دونك اذا صبتوها وراكم حابين تسيوها فونسي، اذا شغل ديرونجاكم البري تقدروا تصيبوا ما خير. فوالا ensuite كملت هاديه دونك سي دو لا مارك إليس. alors c'est une cire pour le corps فيها 80 غرام دونك تجي لداخل ساشيه هكذا، تجي هكا ساشيه لداخل مع بلي بي هذوك تاع لا سير، تحطوها في الشوفسير ديالكم تذوب وتنحيو بها. الوغ جو سي با واش راح نقول لكم على هاد لا سير تاع إليس، بورطون لا مارك إليس على بالكم شحال نموت عليها، مي هاد لا سير شغل بانت لي تنشف بالخف. شغل ما نجي نجبدها بلا سباتول نحطها في الكور تاعي ديجا تكون يبست في لا سباتول، سما ما نقدرش نخدمها بيان في الكور ديالي. جو سي با ما على باليش. هي مخدومه مكتوبه هنايا 100% ناتوريل. بون جو سي با ما على باليش، مانيش حابه نقول ماشي مليحه وبالك وقت اخرين يحبوها. انا بور المومون شغل جيتي با فريمون كونفانكو باسكو تنشف لي بالخف، بالك انا ما عرفتش نستعملها ما على باليش. عندي دوطخ بواط كيما هكا نزيد نستعملهم ونشوف ونعاود نرجع لكم بالخبر. مي بور لو مومون استعملت غير هذه، استعملتها بور لي جامب ديالي. مي لو فيت شغل غير نرفد بلا سباتول شوفسير بلا سباتول ونجي نديرها في الكور ديالي شغل تكون ديجا نشفت، سما ما نقدرش نخدم بيان باش نحي لاسير. مي بون نزيد نرجع لكم بالخبر باسكو سي غير هذه بور لو مومون جايه كيما هكا مخدومه بالشمع. شمع ما على باليش مكتوب شمع جو سي با. فوالا جايه كيما هكا لا بواط جايه جون. Voilà, ensuite كملت ان ديماكيون de la marque Bioderma. على بالكم بلي نموت على هذوما لي ديماكيون تاع البيوديرما كو سوا البلو ولا الروج، مي جو بريفير انا وحده جو بريفير هذه البلو باسكو عندها اون اودور بزاف ريحتها شابه شغل ريحه لي بيبي، ريحتها بزاف شابه بارابور الروج اللي ما عندها حتى ريحه. انا جو بريفير لا بلو en plus هذه سي pour les peaux sensibles déshydratées. alors elle nettoie, elle démaquille et elle hydrate. alors sans rinçage, sans parabènes, hypoallergénique. فيها 250 ملل تخلص بالخف ما نكذبش عليكم. هذه ما شدتليش ميم با ان موا وتخلص، مي تنقي بيان. سي pour le visage et les yeux. ديماكيي سوبر بيان مي وشنو تخلص بالخف. وهذه لو بري تاعها يدير 119,000. C'est vrai que c'est cher pour un démaquillant mais ça va, elle est bien. J'adore انا la marque Bioderma. فوالا كاين بزاف اللي يستعملوهم كسوا هاديه ولا الروج، مي انايا عندي اون بتيت بريفيرونس بور لا بلو. كاين بور لي بو غراس هذيك اللي جايه في الفير. فوالا ensuite كملت هاديه سي او تيرمال دو لا مارك اورياج. الوغ كاين بنات بزاف اللي ما عرفوش يستعملوا لو تيرمال، كاين اورياج، كاين فيشي، كاين بيو، كاين افين، كاين بزاف لي مارك. مي انا جو بريفير كي يكونوا لي بوتاي هكا كبار كيما هاديه فيها 300 ملل. هادي شدت لي واحد 6 موا هكاك، شدت لي بورطون نستعملها tous les jours قبل ما نرقد مع الصباح كي نوض نستعملها tout le temps. alors لو تيرمال واش دير؟ elle apaise la peau. وشنو تانيك؟ elle protège la peau que ça soit من المسخانه باسكو كاين بزاف اللي يستعملوها في البحر يديروها بوغ افريشير اي تو. الوغ فيها بزاف حاجات ملاح، كاين يديروها كون فيكساتور دو ماكياج. انا بيرسونيلمون ما نديرهاش كون فيكساتور، انا نحب نديرها جوست كي نكمل لو ديماكياج ديالي، نغسل وجهي ندير لا لوشون ديالي وهي نكمل بها مع الاخر نحس شغل تمد لي ان بلوس لا بو ديالي.
فريمون انا جادور لو تيرمال. دونك كيما قلت لكم تقدروا تستعملوها الصباح كي تغسلوا وجهكم وديروا بها باسكو تنحي الكالكير تاع الماء، باسكو هي شغل او نقيه فريمون نقيه. الوغ انا كي نوض الصباح نغسل وجهي وكلش نستعملها هي باش نحي كامل هذاك الكالكير تاع الماء. وفي الليل ثاني قبل ما نرقد نستعملها. دونك لابيز لا بو نوري لا بو، فيها بزاف لي بيان في لو تيرمال. ولو كاين اللي يستعملوها كيما قلت لكم بور فيكسي لو ماكياج، مي انا ما نستعملهاش بور فيكسي لو ماكياج باسكو نحس شغل الماكياج تاعو يطلص باسكو سي دلو فوالا. مي سينون بزاف هايله، وكامل لي مارك اللي عندهم لو تيرمال بزاف هايلين. مي انا جو بريفير لي بوتي كيما هكا كبار باسكو يشدوا ليا شاف نقعد نشري جو بريفير لا بوتي الكبيره. Ensuite, كملت le gommage préféré ديالي de la marque Sivoderm. alors كاين هدايا وكاين تاع اليسي نحبهم تانيك لي غوماج بزاف هايلين. سيفوديرم هادية سي اون مارك برازيليان اذا مانيش نكذب فوالا على حسب واش قالوا لي. الوغ هدايا علاش نحبو لي غران تاعو الداخل جايين خشان، وانا جادور لي غوماج كيكونوا الحبيبات هذوك الداخل يكونوا خشان شغل نحسهم في لابو تاعي كي نكون نقومي. ما نحبش انايا هذوك لي غوماج اللي فيهم لي غران تاعهم رقيق شغل اون ديغي ما راكم ديروا والو في وجهكم راكم تكاريسيو فيه. انا جادور كي نحك هكا جادور ما تقدرش تيماجيني شغل كي ندير الكوماج تاعي نحس لابو تاعي شغل تنحت كامل هذوك لي بو مورت والوسخ وكلش تاع الماكياج. هدايا فاش عجبني باسكو لي غران تاعو خشان ويكرطوا لكم بيان الوجه تاعكم فوالا. سي بور سا لي جادور. ولو بري تاعو واقيلا يدير 80,000 مي ما على باليش وين حنقدر نصيبو. شريتو هنايا مي ما باليش اذا لو ماغازان اللي شريت من عنده مازال عنده، لازم نعاود نروح نشوف باش نشوف اذا مازال عنده. اون بليس الريحه تاعو فيها ريحه لامونط شغل كي ديروها في وجهكم شغل تحسوا يحرق هكا. جادور هاد لو غوماج بزاف هايل واسمو سيفو ديرم. ان توكا نخلي لكم كامل لي نون تاع لي برودوي ان بار دانفورماسيون. Ensuite, كملت un autre démaquillant de la marque Nivea. هذا على بالكم depuis des années وانا راني نستعمل فيه. en ce moment راني جالتيرن entre هدايا وتاع اليس اللي نموت عليه مخدوم بلا بيش بزاف هايل. اشاك فوا نوريه لكم هدايا كملتوه عندي بزاف تاني يديماكي سوبر بيان بزاف هايل. سي بور لي بو سنسيبل تانيك، وهدايا سي بور تو تيب دو بو استغفر الله غير نخرط مخدوم بلا كامومي و هيدرا Idis. Bref voilà, donc c'est un lait démaquillant pour le visage et les yeux où il démaquille super bien. Ana j'adore les laits démaquillants, les lotions démaquillantes نحبهم mais beaucoup plus نحب les laits démaquillants parce qu'ils يخلوا هذاك le fini gras شويه في la peau شغل ça nourrit et tout. Voilà, انا j'adore هدايا تاع نيفيا. Ensuite كملت un parfum de la marque Adopt. هدايا c'est le Aqua Liguria جاي كيما هكا في الفيغ ريحته يا البنات. هذا كنت دايرته في الساك ديالي اشاك فوا كل ما نسى ندير بارفان ولا ندير بزاف ريحته شابه. هذا غير روحو شمو باسكو على بالي راح تهبلوا عليه. عنده واحد الريحه يا بنات. هذا ومن بعد نعاود نشري منه باسكو والفته في الساك ديالي كي شغل نحب ندير ان بارفان ولا نديرو غير هو ريحته بزاف شابه. كاين بزاف لي بارفان تاع ادوبت اللي ريحتهم شابه، كاين ميم هذاك فلور دو كوتون اللي يعجبني بزاف. مي لو ميور دي ميور انا اللي يعجبني فيهم هو هدايا اللي جاي فيغ هكذا ريحته بزاف شابه غير روحو شموه بزاف هايل. Ensuite كملت une petite miniature de la marque Yves Saint Laurent. c'est le نسيت هدايا واسمو نسيت اسمه تبهديله نسيت اسمه. هذا اون بليس ريحته بزاف نحبها ريحته بزاف هايله. نسيت اسمه نسيت اسمه. ان توكا جايه لا بوتيك اللي فيها هذيك فيولي هنايا ريحته بزاف شابه. هذا سي سور كو نشري لا بوتيل الكبيره باسكو سي ان كو دو كور. كملت انايا صغيره جاتني في اون بتيت بوشيت مع ان ماسكارا وكلش ريحته بزاف شابه. نسيت البنات اسمه نسيتو. اذا شفيتو عليه وعرفتوه خلوه لي ان كومونتير. مي ان توكا دوك نتفكروا مي بور لو مومون سيتو لا غالب صرا لي خلل في مخي فوالا. دونك هذا هو. ensuite واش كملت كملت plein de produits. كاين دي بيوتي بلندر كيما هكا لي سي بون ا جوتي. هدايا تاع اركانسيل. الوغ اسكو نكونسيو لكم ولا لا؟ الوغ
مليحه مي وشنو تشرب بزاف البرودوي البنات مي العجب عجب عجب. هدايا ديروا 5 بومب تخلي لكم قيسي اون بومب تشرب بزاف البرودوي. هذه تاع اركانسيل تتنفخ كي تشمخوها تتنفخ وكلش مي وشنو تشرب بزاف البرودوي وتتقطع بالخف وان بليس شويه يابسه بارابور لي زيبونج اللي راني نستعمل فيهم. انا لي بونج راني نستعمل فيها لا ميور اللي عجبتني بور المومون كاين تاع ناسكيتا وكاين تاع فرفشه. تاع فرفشه هبل راني نستعمل فيها اون سو مومون هبل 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 بزاف هايله. مي بون هادي ما كونسيها لكمش بزاف تاع اركانسيل باسكو يابسه شويه وتشرب بزاف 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 البرودوي. سينون كاين هاديه تاع ناسكيتا اللي تعجبني بزاف جايه في الفير. هاديه بزاف هايله تتنفخ تولي قد هاك. انا جادور لي بيوتي بلندر كي يكونوا منفخين بزاف. هادي تكلت لي كاع مع نستعملها كل يوم نغسلها كل يوم دونك فوالا طريه هايله تتنفخ ما تشربش بزاف البرودوي تستامبي بيان لو فون دو طون بزاف هايله. عجبتني فريمون فوالا كيفاش تجي. انsuite كملت هدايا لو ميسيلير ديماكيونت دو لا مارك كودالي. هضرت لكم عليه في لي فلوب ديالي هدايا ما نكونسيهولكمش كامل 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 البنات. ان فيت علاش ما تعجبنيش باسكو تتلاصق و اون ديري فيها مخدومه سي سور كو فيها صابون داخل باسكو هادي نورمالمون سي سونسي ديماكيي لو فيزاج اي لي زيو كلش. الوغ اذا درتوها في لي زيو تاعكم قولوا السلام عليكم باسكو عينيكم راح تعماو منهم. اذا درتوها في الفيزاج تاعكم راح تتلاصقوا تحطوا ورقه تلصق. عجب هاديه مخدومه بالصابون وتتلاصق والعفن هكا وما ديماكيش كاع ما ديماكيش بزيه. هذه ما شريتهاش غاليه شريت هذه صغيره وما شريتش الكبيره. هذه شريتها عند ريحانه ب40,000 مي وخده البنات وخده مزيه ما شريتش لو غران فورما مزيه. ديت هذه بور تيستي برك زعما كودالي سي اون بون مارك مي بون هذه ما قاسوهاش فيها كامل باسكو وخده. هذه قالك مخدومه بكامومي او دو ريزان بيو اي كامومي. انا قالك او ميسيلير ديماكيونت البنات اذا صفتوها غير ما تشروهاش ما تشروهاش ما تشروهاش على بالي ما كنتش تشوفوا فيها. نخلي لكم دي كلوز اب اذا قدرت مي بون. اذا حبيتوا بلوس دانفورماسيون راحوا شوفوا لا فيديو على مي فلوب حتصيبوها هذه باسكو ما عجبتنيش كامل. كاين البيبي لوسيون تاع بيوديرما ان فيت هديه شريتها عند ريحانه كانت دير 25,000 هديه صغيره وعجبتني بزاف وكومبارازور كانت عندي الكبيره فوالا دونك عجبوني بزاف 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 البنات ريحتهم بزاف هي ديماكيو بيان. وهذه كنت نديها معايا كي نروح ديبلاسمون ولا فواياج ولا كنت نديها معايا. كملت ان فون دو تان دو شي نوت. هدايا ما كاشكم ما يعرفوش لو فون دو تان تاع النوت كامل نعرفوه وكامل تحبوه. سي فري كيلي سوبر بيان عنده اون كوفرونس دو مالاد نموت عليه. عندي انايا في لا تانت سانت 04 فيه ان اس بي اف دو 15 لي في اللي يحبوا يكاموفليو كلش الي بيان مي وشنو انا عندي لو ماتيفينغ بور لي بو سيش سي با لا بانتشر. كاين خد اخر ماشي لو ماتيفيون كاين خد اخر بور لي بو سيش هذا سي بوكو بلوس بور لي بو غراس. لي في عندهم لا بو غراس وراكم حابين ان فون دو تان كي كاموفلو كلش هذا راح يعجبكم نورمالمون فوالا. انsuite كملت ان ماسك دو لا مارك كونستانتا. هدايا جادور هاد لو ماسك البنات لي اكسيلون كسوا لو غوماج تاعهم ولا لو ماسك بزاف هايل. الداخل يجي هكا نورمالمون بون نحس توتالمون جادور هاد لو برودوي il apaise la peau c'est beaucoup plus un masque hydratant ماشي ماتيفيان c'est un masque hydratant يخلي لكم لا بو تاعكم ريبولبي شغل طريه هايل بزاف. لو بري تاعو غير يدير 2800 ولا ان تروك كوم سا ان توكا بزاف هايل هاد لو ماسك وانا عندي ستوك ديالو شويه عاد لي واقيلا واحد مي بون بزاف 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 هايل هاد لو ماسك il hydrate vraiment bien la peau. des fois كنت ندير لاسير كي نعجز نحي بلا بانسا يبيلي لي سورسيل ديالي ندير لاسير و فيو كو انا عندي لاليرجي من لاسير ينوضوا لي تشلافط واش ندير غير نكمل بلاسير ندير هاد لو ماسك هنايا برك لابو تاعي شغل تولي جديده ما ينوضوليش هذوك لي بوطون وما توليش عندي ديك الحموريه تاع لاسير بزاف هايل يابيزي فريمون بيان لابو. ensuite كملت ان ماسك تاع لا مارك سيفورا. ان فيت هادوما كانوا عندي ديجا و
Je suis pas contre les masques ou je suis pas fan non plus parce que de un un masque une fois comme je un résultat pour la douceur comme l'autre. C'est vrai que fait le moment comme la peau douce ou la peau repulpée ou كلش, mais après شغل خلاص شغل ما عندوش فايدة. وen plus ils sont chers هادو يديروا 80,000 ولا 100,000. Je préfère 100,000 نروح نشري un masque tube ويقعد لي ولا d'acheter un tissu كيما هكا تستعملوه خطرة برك وترموه. انا جو كاش با كل ما بعتوهم ليش ولا كانوا عندي مش حنشريهم باسكو je vois pas vraiment l'intérêt تاع هادوما لي ماسك ابار كو في هذاك لو مومون يخليكم لا بو دوس وكلش, مي ابري شغل ما كاش ريزولتا واو. فوالا دونك اذا عندكم ولا جابوه لكم مرحبا كيما نقولوا, مي اذا باش تشروهم البنات جو بريفير تشرو ان ماسك يكون تيوب وتستعملوه بليزيور فوا ولا ان ماسك تستعملوه اون سول فوا برك. ensuite كملت une crème de nuit de la marque Au Secret du Maroc. هاد لي كريم عندي لا crème de nuit و لا crème du jour بزاف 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 هايلين مخدومين بالويل دارغون. هبال هادوما لي كريم بزاف هايلين بزاف هايلين. نحسها كاع كملتها لداخل. الوغ هادوما سي اون مارك ماروكان جايه ديريكتومون من المروك. سي اون دام اللي تبيعهم اشاك فوا نهضر لكم على هادوما لي برودوي. نخلي لكم لاباج فيسبوك اون بار دانفورماسيون وين تقدروا تصيبوهم. فريمون كي نوض الصباح لابو تاعي كيفاش تكون بيان هيدراتي بزاف هايله. لابو تاعي تكون كامل دوس, لو غران بو تاعي ليس فريمون ريان ا دير. كيما هاديا فيها 50 مليلتر وتشد très très bien. مخدومه بالhuile d'argan, l'huile de graine, l'huile de graine, l'huile de graine, l'huile de graine, l'huile de graine de figue de Barbarie et thé vert. Voilà, بزاف هايله هاد لا crème hydratante. Ensuite كملت une poudre de la marque Pharmacie. هادية c'est l'une de mes poudres préférées compactes. كملتها كامل سي بون. قعدوا فيها غير هادوما مي بون ما عادش يحكم لي فيها البانسو. بزاف هايله هاد لا بودر البنات. elle matifie super bien la peau, ما تخليش لي في بلاطر في لا بو, ما تشوفوهاش كامل في لا بو تاعكم اون ديغي مالكم دايرين والو. بزاف هايله اللي جايه بلو كيما هكا بلارجونتي هنايا. بزاف هايله هاد لا بودر البنات, انا تعجبني و سي سور هذيك راح نعاود نشريها. ما كفانيش الوقت برك باش نروح نشريها. ما تخليش كامل هذاك لي في بودر في الوجه ولا فريمون بزاف هايله وتشد توت لا جورني. انا تعجبني بزاف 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 بزاف. ensuite كملت هنايا ماشي كملت مي استعملتهم لي بيوتي بلندر تانيك تاعنا سكيتا باسكو كانوا عندي 3 واستعملتهم كامل. كاين اللي تقطعوا لي كيما راكم تشوفوا هنايا وتنشفوا كامل. بزاف هايلين. كاين هاد لا فورم وكاين هاديه باش راح تشوفوها. فوالا بزاف هايلين يتنفخوا يستامبيو بيان لو فون دو تان. فريمون rien à dire pour le prix تاعهم يديروا 75,000 فقط اذا ما رانيش غلطه. كملت ان ماسكارا دو لا مارك فلور مار اللي جاي في الدوري كيما هكا. ان فيت او ديبي هذا ما كانش يعجبني باسكو كان يخرج بزاف البرودوي وما يطلع والو, مي افيك لو طون كي ولا ينشف ولا يطلع ما يعجب. يمد الفوليوم يمد لا لونغور يرجع لي سيل اون ديري دي فوسيل. هذا سي لو ما اكس اكس ال. فوالا جاي دوري كامل هكا. لا بروس تاعو جايه هكا ماشي كبيره وماشي صغيره, جايه موين نورمال اون بروس نورمال اون بيكو بلاستيك. بزاف هايمي وشنو على بالي مع الاول مش حيعجبكم, مي كغير ينشف يولي يطلع تري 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 بيان. عجبني بزاف. فوالا كملت لو جيل ا سورسيل تاع لا مارك مودا. جادور هاد لو جيل ا سورسيل يفيكسي بيان لي سورسيل ديالي ما يبوجيوش كامل لا جورني, ما يخليش هذاك لي في شغل اون ديري دو كارطون هنايا عندكم, ما يبانش كامل. يفيكسيهم جوست سكيل فو لي بارفي. وهذايا قعد لي كمان قعد لي واحد العام هكاك هو عندي. بزاف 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 هايل. هذا كي تشروه يدير واقيلا 60,000 ولا كي تشروه هذا مش حتندموا باسكو دو ان يشد لكم, دو دو يفيكسي لكم تري بيان لي سورسيل ديالكم, و دو 3 ما يبانش كامل. فوالا انا يعجبني بزاف بزاف بزاف. هذا سي سور كو راح نعاود نشريه. كملت لو بوتي فون دو تان دو لا مارك ديور. سي لو ديور نيود, لو ديور سكين نيود. انا عندي لا تانت 20. انا شريت لي تيستر كيما هكا.
juste pour tester est-ce qu'il يعجبني, est-ce que il s'oxyde مع الوقت شغل يولي orange ولا, mais pas du tout. Je pense que le Dior Star هو اللي il s'oxyde, le Dior Skin Nude هدايا il s'oxyde pas parce que ما يوليش orange مع الوقت, mais il est excellent, عنده un effet naturel في الوجه, ما يكاموفليش بزاف les imperfections pour les filles اللي عندهم les boutons كلش, ما يكاموفليش بزاف, mais les filles اللي عندهم اللي يحبوا un effet naturel في وجههم وما يبانش بلي راهم دايرين فون دو تان, هذا je vous le conseille même pour acheter غير le mini هكا parce que تسيبوه عند le magasin ريحانة, تسيبوه هكا صغار juste pour tester وتشوفوا le résultat كيفاش بزاف هايل. هذا كونسيبت في le grand format. C'est sûr que نشرب parce que بزاف هايل يمد un effet très naturel la peau. Ensuite كملت هدايا le anti-cerne de la marque Maybelline, le Mineral Power اللي جاي كيما هكذا. هذا c'est vrai que il camoufle bien, mais وشنو مع الوقت شغل يفيل dans les ridules ويمد un effet gras تحت les yeux. هذا ما عجبنيش بزاف malgré ندير لا بودر وكلش, ما يتزيت مع العشيه كامل يبدا يتزيت ويدخل داخل لي ريد هذوك الصغار هكا. هذا اللي ما عجبنيش, مي وشنو يكاموفلي بيان صافا مي انا فيو كو عندي لي سيرم بزاف لازم لي 2 ولا 3 انتي سيرم pour camoufler les cernes ديالي. Ensuite كملت هذه لو ميسيلار de la marque Garnier, هذه كي كنت en Turquie je l'ai acheté pour tester parce que كانوا دايرين des promotions, donc ديتها pour tester parce que jamais سييت هاد لي لو ميسيلار تاع la marque Garnier. en fait انا كنت نديماكيي بها كي كنت تماك وبزاف هايله. بون هنا مكتوبه ترك ما حنفهم لكم والو, مي مكتوب ميني بوي, هذا فاش فهمت ميني بوي سما ميني سايز فيها 125 مليلتر, هذا فاش فهمت. مي سينو الكتيبه تماك مكتوبه بهدرتهم, دونك مش حنقدر نفهمكم. مي وشنو elle démaquille bien, تنحي بيان الماكياج كو سوا في لي يو ولا في الفيزاج, عجبتني. وبور لو بري تاعها صافا, شريتها واقيلا 3 ليرة هكاك, 3 ليرة راهي واحد 15 ديالنا. Voilà, عجبتني bien. Et en dernier كملت le Rexona, donc c'est un déodorant de la marque Rexona اللي جاي كيما هكا بزاف هايل. انا يعجبني دي فوا كيما نحبش ندير لي سبراي هذوك تاع ديودورون, نحب ندير كيما هكا ما نعرقش toute la journée. de انا ما نعرقش بزاف تحت les aisselles, ce qui est bien et heureusement, mais sinon يشد لي يشد بيان هدايا وتقعد الريحه تحت les aisselles. جادور, عنده ريحه البروبر, ريحته بزاف شابه, وهدايا اشاك فوا يكون عندي فوق لاكافوز تاعي, مالغري كو عندي لي ديودوران دوك تاع لو بتي مارسي نو لو بتي مارسي oui le petit marseillais دوك اللي نحبهم بزاف. مي بون دي فوا ندير هذا, دي فوا ندير الاخرين, et ainsi de suite. Donc voilà les filles pour la vidéo. Normalement وريت لكم كلش ان شاء الله. je vous ai donné quelques idées, ان شاء الله وريت لكم quelques conseils هكا باش تعرفوا واش تشرو واش ما تشروش. Voilà البنات, je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à la prochaine.